हमारी इस कॉन्फ्रेंस का हर खतीब निराला और हीरा दिलजमी के साथ तशरीफ़ रखें, हौसला अफजाई और अपने जज्बात का इजहार करते रहें। अब इस महफिल को कुरान पाक की सआदत, कुरान पाक की तिलावत की नूर से और कुरान पाक की तिलावत की रोशनी से मुनव्वर करने जा रहे हैं। मैं दावत देता हूँ हमारी जमात के बड़े ही मायानाज कारी जीनतुल कुर्रा हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद शाकिर साहिब, अमीर तहसील तांदले वाला जमीयत अहले हदीस, तिलावत कुरान पाक की सआदत हासिल करते हैं। हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद शाकिर साहिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन कान युरीदुल आजिलता अज्जलना लहू फीहा मा नशा। من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن. आवाज खुला है, आवाज खोलो, गला पकड़ा है इसका, ये करंट भी आ रहा है इससे, करंट भी आ रहा है इससे, करंट आ रहा है इससे। ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن وهو
كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إما يبلغن
وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء
يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، قرآن میں رب کا فرمان چمکتا ہے۔ معمول بنا لے جو قرآن کی تلاوت کا، بڑا قابل غور جملہ ہے، معمول بنا لے جو قرآن کی تلاوت کا، اللہ کی نظر میں قاری قرآن چمکتا ہے۔ یہ تھے آپ کے سامنے قاری القرآن زینت القراء حضرت مولانا قاری محمد شاکر صاحب حفظہ اللہ تعالی، امیر جمعیت اہل حدیث تحصیل تاندلے والا۔ اب